شلون صحتكم؟ معكم كرار من قناة كرار العراقي، واليوم رجعنا لكم فيديو جديد وهو عندنا تشكيلة قوية. بالمقطع السابق نشرت عن هاي التشكيلة، هسه عن هاي التشكيلة. هاي التشكيلة دفاعية وهجومية بنفس الوقت، ما راح يقدر الخصم يتصدى لها، ولا راح يقدر يعني بالهجوم يعني يهجم هجمة قوية ويفوز. فشوفوا هذا المقطع، هذا هسه هجمته، هسه قبل لا اصور بلحظة. خلني نسرع لكم اياه في 2. شوف دمج البرج هو، يعني ما لحقت عليه، اخذ من عندي كومو، بس رجعت رديت الهياب هجمة اقوى من عنده. اخذت من عنده البرجين، هو اخذ من عندي بس برج واحد. وهنا راح يجي باب الهجوم القوي اللي اخذت فيه هذا البرج، ضمنته 100%. صار هو اخذ البرج، يعني انا اخذته قبله، هو هم راح ياخذه. المهم ظل من ما هجم له من صفحتين لبكته. واخذت البرج، بس بعد انا بس مو هسه راح اخذه، لان الرمات راح تموت. يا شباب الامير بالساحرة او الفالكير تقدرون تقتلونه، خاصة اذا امراء 2 تقتلوها بال شنو السالفة؟ شباب اعذرونا على الاعلانات، لان والله ما ادري شنو الاعلانات تجينا. هو شفتوا؟ مسحنا.